كان شوي حامي، واحد يدحو كف من هون، يدحو كف. يابا. كفين مثل صباعي، مثل صباعي. هو من مسح. هو من مسح، بس قوي. هي كفه بس كفه فكري. صمت. هو جينا قلبت لي وشي. هو ليش تتحامي؟ المهم والله يا اخي. علوش. تفضل ابن عمي، لا ما في بنت عمي تضحك، قال له هلا كنت عم تقتلوني، صرت ولا حبايب، قال والله متفقين احنا. يعني نحن هيك ما خبوا شيء. راح حكى لمرته ابوه، ابوه ايه؟ حكى عليها لمرته. قال له والله يا مرته الثانية هي اسمها ام علي. والله يا ام علي عزمونا دوم بيت فاضي وقتلوا لي قتله، قتلوا لي قتله. قال لها خير ربي. لك قالت له ليش رحت؟ هيك سووا معك؟ شوف لنا بعد اذا بيعطيه اخته، هذاك اخته سميكه. ما رضي قال. لك ما عم صور، لك ما عم صور. بدنا نخطفك اياها. شو رايك فيها؟ شو بدك تشوف؟ يا حدا ما عم لا توافق هي. بدنا نشوف ما هو المرة، بدنا نشوف الصورة. أنا صورة، في صورة ليش؟ والله ما يعرفها. الفار. الله حيو الفار. هي فارة صغيرة عم يخورنا. لا لا بالفار انا كبروا. وينك لا بيسب وينك ما بيخلي والله ست غطا. بتعرفوا ليش الفار؟ ما له طعم. مشغل الفلاش طفي. مشغل الفلاش بس حاج لا تطول. عشان تروح. الكبش ما عم يخلها. لا. لك اخذوها مثلك ما شات اخذوها. مرة هو مرة واحدة بجوز مخاويته. ما في مخاويته. والله كنا مبسوطين هنيك ولا تدري جروا على البحر. كنا انا ب 79 كنت عسكري. تسعة كنا هنيك احنا ب 79. 79. ايه بخلدي كنا بخلدي. انا عزيرو كنت بددي والكوره غلطة. ايوه. والله تدريج الروح، اذا ما بنركب سيارة، يومات نركب سيارة. ايوه. ما يرحم الناس. الله يرحم هذيك الايامات. اي والله الله يرحم هذيك الايامات. راحت ما ترجع. ما ترجع ما كنا نحمل من ما ترجع. نحمل ب 13000 سوري. كاشر. نقعد 20 يوم.